بما انش فاخرة الا وصرفش، لا تفرقين بين يسارش ولا يمينش. ففي ذكرى حبي لش اخذ دقايق الله لا يهينش عشان اقول لش انك لو كنت تدرين قديش احبش، قسم بالله ان قلبش راح يضيق. من كثر ما احبش اغمض عيوني لو شفتش، خاف قلبي يتذكر حنينش. ففي ذكرى حبي لش احب اقولش انا فدا والدينش.